السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماري مجدي مسيحية أرثوذكسية متجوزة بقالها 20 سنة، عندها 37 سنة، ومتجوزة من شخص اسمه وليد سعد، مدمن سكير بلطجي، حاول يقتلها كذا مرة، واللي بيتدخل بيعوره بمطوة وبيعمل له زي عاهة مستديمة. الفيديو احنا تقريبا كلنا شفناه، وحاجة توجع القلب بجد. اللي احنا شايفينه شخص بيضرب واحدة على راسها بكل عزمه بشومة او خشبة كبيرة، وفي مرة تانية حاول يشنقها، يمكن ده منزلش، لكن ده حكيته هي. حتى بناته بيعتدي عليهم جنسيا وبالضرب. وفي النهاية لما سألوها ليه مش اتطلقتي، قالت عشان انا مسيحية، وكأن المسيحية بتقيل ما بين الحق والباطل. انا هشغل مختصر للفيديو بتاعها اللي هو مدته 17 دقيقة، لخصته في حوالي دقيقتين تقريبا يعني، فياريت تركزوا وسامحوني على تسريعه عشان وقتكم ووقتي. تعالوا نشوف. لا، حكايته مع بناته طبعا هو اعتدى على 2 منهم، زائد ان هو من قريب هددني ان هو هيموت البنت الكبيره بسبب تدخلها معايا، بسبب يا فندم ان هو كان شارب، وكنت انا وبنتي رايحه مشوار، فقالت لي الحقي بابا هيقع، فانا عشان خاطر ما يقعش قدام الناس حاولت ان انا ادخله البيت، فللاسف مسكني في الشارع شنقني واداني بالنص، ما اعرفش انا ازاي، وقعت على الارض وعراني وخنقني بالفعل. عقبال ما بنتي جت تنده للي في البيت كان خلاص روحها تطلع، فاضطرت انها تزقه، ففعلا قام وضربها. الكلام ده في الشارع يا فندم، ومحاضر عملت له محاضر اكتر من مره. في مكان ما ان هو بيعتدي على بناته جنسيا؟ لا يا فندم، هو مكان واحد بس، مركز الحياه الافضل. شومه بتنزل عليا، الفيديو اللي حضرتكم شفتوه، لان غزني بالسكينه مرتين في جنبي، يعني انا مش عارف حضرتك، واتنين من اخواته اتعوروا وهما بياخدوا منه السكينه. حاولوا يتدخلوا في مره، جه اتعدى عليهم، قطع واحد من اخويا، قطع اوتار، والتاني برضو كده يعني. واخواتي اهو، وانا اكتر من مره فتح دماغي، يعني اخر حاجه كان 2 اتعوروا بالفعل منه بالسكينه عشان ياخدوها منه بالعافيه، ومش عايز يسيبها، والسكينه والشومه راحوا القسم في دراعي وفي ظهري، في كتافي الاثنين، وفي رجلي، ويعني في رجلي كلها عامه، وفي دماغي طبعا. يعني انا نجيت من الموت بجد بعقوبه، انا طلعت من الموت، يعني انا مش قادره اتخيل موقف السكينه وهي داخله بجنبي اكتر من مره. خدتها في دراعي، يعني زي ما حضرتك ما شايف كانت هتخش في اوتار، وخدتها في رجلي السكينه، والسكينه حاليا برضو في القسم متحرزه. طيب حاولتي تطلقي منه ولا ما حاولتيش؟ يعني هطلق منه، احنا مسيحيين وجواز نصارى، يعني انا حبيت حاولت افتح ملف، بس الكنيسه ما اتحركتش، وما فيش حد يتحرك، ويجوا يقولوا لي بناتك وعيالك وبيتك وصليبك زي ما عندنا بيقولوا في المسيحيه. بس للاسف انا اقتنعت النهارده ان مفيش صليب بالوحشه دي، الصليب عمره ما كان وحش كده عشان اقدر اقول اني صليب. انتوا متخيلين مدى المأساة؟ 20 سنة ضرب وإهانة ومحاولات قتلها صريحة واعتداء جنسي على بناته، اللي منهم واحدة عندها 16 سنة، وكل اللي بيحصل ده والكنيسة حتى مش عايزة تفتح ليها ملف عشان يكون في طلاق وتقدر تتجوز. انتوا مستنيين ايه طيب لما يقتلها؟ يعني لما يقتلها تفتحوا ملف؟ لما انتوا مش قادرين على الراجل ما تطلقوها. امال بتقعدوا تقولوا يسوع محبة، الله محبة، دين المحبة، وهو مش عايز يتحرك في واحدة بالوضع ده ازاي؟ بس انا والله العظيم مستغرب ان ده كله بيحصل ومفيش حد منهم اتحرك. الحمد لله رب العالمين على نعمة الاسلام. هل في انسان عاقل يقول ان في دين بيقول بعدم طلاق واحدة بالمنظر ده؟ وعشان ما يكونش في اتهامات او اننا اخدنا من كلامها مثلا بدون ما نتحقق من كلامها، تعالوا نسمع القمص رويس مرقس، وده كان وكيل البطريركية، بطريركية الأقباط الأرثوذكس في اسكندرية. تعالوا نشوفوا بيقول ايه. لو في واحدة جوزها داخل السجن يحق لها الطلاق، لا طبعا. جوزها سكير، بيشرب خمرة، بيشرب مخدرات، بيضرب الناس بالمطاوي، قطع طرق، في اللي فيه ما تاخدش طلاق، ده جوزها خلاص، لأنه هو مش عامل دي خطايا بيعملها ممكن يتوب عنها، انما الحاجات الاساسيه اللي قلت عليها دي هي اللي تدي بطل الجواز. سكير، بيشرب خمر، بيشرب ولا بيشد مخدرات، بيعمل اي حاجه، ده جوزك خلاص. دي خطايا ممكن يتوب عنها. اللي هو ممكن يتوب عنها ازاي؟ يعني الراجل ده حتى لو اتسجن، الست دي مش من حقها تقول والله يا جماعه جوزي اتسجن فانا عايز اتطلق منه. هيقولوا لها لا والله ما فيش طلاق، ده جوزك. وانتوا عارفين، قلت لكم المره اللي فاتت سيدنا البابا قال لا توجد قوه على الارض تقدر ان هي ايه تقول لنا نجوز المطلقين، استحاله. واحد خد طلاق في المحكمه ونيجي نجوز بالعافيه، يعني في حكم كده. فبابا قال ما حدش يقدر يلزم الكنيسه بمخالفه تعاليم الكتاب المقدس. يقول لك في مشاكل، في ضرب، في اهانات، في ناس مفتريه، في ناس واحد تضرب جوزها، في واحد مش عارف وداها السجن، كل ده صليب والانسان ايه يحترمه. مفيش حاجه اسمها زي ما الثلاث اللي فات بس. كلام البابا شنودة اللي بيقول ان مفيش قوة في الارض هتفرض على الكنيسة
ان اللي يطلق نجوزه تاني. لكن طبعا بنت القمص عبد المسيح بسيط لا، في قوه عادي، ايه المشكله؟ راحت غيرت مله واتجوزت وعايشه حياتها حلو، وكان معاها بنت من جوزها الاولاني والدنيا تمام وزي الفل. حتى الكهنوت الارثوذكسي اصبح بالواسطه والمحسوبيه. ليه؟ اصل ابوها قمص في الكنيسه الارثوذكسيه، غيرت مله عادي جدا عشان تتجوز تاني. عملت تغيير مله لبنتك، هل ده صحيح ولا لا؟ هو طبعا دي قله ذوق منها وما يصحش تدخل حاجه زي كده. طب بص الوثيقه معانا فريق اعداد. طب ازاي يا جماعه يعني مين حاولوا تدخلوها؟ لا اعرف كده ما كنتش جيت. لا يا معلم احنا لا ما هي بعتت رساله دي حاجه شخصيه وقالت عايزه تدخل. على فكره انا عايزك ترد عليها كمان، ما انا ده حقك يعني. بص الوثيقه معانا على الهواء، عرضت الوثيقه. ويجي بعد كده يقول لك البنات المسيحيات بتتخطف، اللي هم اللي بيخشوا الاسلام. لا هم بيتركوا المسيحيه لانه دين قائم على ظلم المراه اصلا. وبعدين بالله عليكم، واحد عنده مشكله نفسيه مثلا، على كلام القمص عبد المسيح طبعا ده كلامه هو اللي بيقول كده، فبنته قالت انا عايزه اتطلق فغيرت طائفتها للبروتستانت. ليه؟ عشان تتطلق. ولا واحدة جوزها ضربها بالسكينة كذا مرة في جنبها، وضربها بالشومة على راسها، وبيضرب أي حد بالمطوة يتدخل في حل النزاع ده، ومدمن كل أنواع المخدرات. أنا في أنواع مخدرات هي قالتها في الفيديو، أنا أول مرة أسمع عنها بصراحة. حاولوا يعالجوه 8 مرات ومفيش، بيرفع على الناس المستشفى المطوة عشان يخرج، وبيشرب خمور طبعا، دايس في كل حاجة، وطبعا ما بيصرفش على بيته على حسب برضو كلامها، وبيعتدي جنسيا على بناته. انه اللي المفروض يتطلق؟ بنت القمص عبد المسيح بسيط ولا واحدة بالمنظر ده؟ انا هشغل لكم فيديو حوالي 3 دقايق في كلام لبنات مسيحيات والله يشيب له الشعر. انا اتجوزت من حوالي 10 سنين، واحد عنده حوالي 45 سنه. وحضرتك عندك كام سنه؟ انا عندي دلوقتي 26 سنه. ده وقت ما اتجوزتي؟ وقت ما اتجوزت كان عندي 16 سنه. اوكي يا خبر، 16 سنه هو كان عنده 45. اتفضل. بس وبعد كده اكتشفت ان هو بيتعالج في مستشفى امراض عقليه ونفسيه خاصه هنا في المعادي، وبعد كده راح لكذا مستشفى بعديها تاني. رفعت قضيه قعدت 8 سنين في المحكمه، وبعد كده خدت حكم للضرر. وجيت قدمت الورقه في الكنيسه هنا، في اللي قال لي قدمت الورقه في القضائيه، في اللي قال لي ممكن تاخدي بطلان، واللي قال لي لا. وانا معايا ورق يثبت ان هو كان قبل الجواز ب3 سنين بتردد على المستشفى. فكنت عايزه اعرف رد حضرتك يا سيدنا فيها. انا اتجوزت حضرتك انا كنت متجوزه من 9 سنين وانفصلت بعد 17 يوم من جوازي. بدايه المشكله ان هو كان من اول اسبوع في الجواز بدا ان هو يعاشرني معاشره جنسيه خاطئه، فانا رفضت الكلام دوت، ومع رفضي بقى يمسكني يتعامل معايا بالضرب وبالغصب. وبعد كده لما ما عجبوش الكلام دوت بعمل يضربني ويلم عليا الجيران وكده. بدات تظهر عليه اعراض نفسيه، بقيت كل ما اعمل الاكل في البيت يحط لي عليه ميه او طماطم نيه ويبوظه ويولع عليه البوتاجاز ويروح ينده الجيران يشهدهم عليا. لما صرت من الكلام دوت وكدبت في الكلام اللي بيحصل وكده، راح مسكني فضل يضرب فيا، جريت منه، راح كان هيرميني من البلكونه لولا تدخل الجيران وحشوني منه. وبعد كده راح جاي ماسكني ضاربني وراح راميني بره بهدومي الداخليه بتاعت البيت. وبعديها مشيت وقعدت عند بابا تقريبا سنه ما جاش يصالحني خالص. وبعد كده لما جه يصالحني يا دوب اتصالحت عليه يوم واحد، وقال لي تعالي نروح عند خالتي في السويس، ورحت معاه. قاعده مع خالته وجوزها تحت، فلقيتهم هو وبنت خالته غايبين. طلعت ببص في الاوضه فوق، هي فيلا، لقيته هو وبنت خالته قاعدين في وضع مش كويس، كان بيبوسها قدامي. فرحت عامله مشكله ومشيت وكده، فراح عامل معايا مشكله جامده وضربني في السكه. وجه في الصحراء كده في الطريق عند طريق جيش كده عند مستشفى عبرود، راح منزلني في الصحراء وسابني لمده 10 دقايق تقريبا او ربع ساعه. بعد كده راح لف تاني ورجع خدني. رجع بعد كده خدني من السكه، طول السكه كلها ضرب، وبعد كده طلعني العماره كلها بضرب مميت، كان معورني وكانت صباع ايدي مكسور ومبهدلني خالص. واتصل ببابا قال له تعالى هات عربيه الاسعاف وتعالى خد بنتك. جه طبعا بابا طلع هو وماما، راح قافل عليهم باب الشقه بالمفتاح وتهجم عليهم بالضرب. وطبعا صوتنا ولمينا الجيران وكده، وحاول ان هو يتعني بالسكينه وجريت منه، والجيران حشوني من ايده تاني. وبعد كده رماني بقى بره، ما رجعناش لبعض تاني. وبعد كده راح رفع قضيه طلاق، وجي التطليق جه لصالحي انا. بس من ساعتها بقى انفصلنا خالص، ما نعرفش حاجه عن بعض. وعمال بقى بيأذيني، كل ما يشوفني في الشارع يمسكني يضربني. عمال مره يحاول يلفق لي قضيه اداب عشان خاطر ياخد التصريح بيها لنفسه ويتجوز، والحمد لله ربنا طلعني منها لان مفيش اي حاجه. فرفعت قضيه، فتحت ملف في المجلس بقى لي حوالي دلوقتي 8 سنين، وطلبوا مني الكشف عليه. انا كشفت 3 مرات وهو رفض تاني لحد دلوقتي طول ال8 سنين دول. نوع نفسي يعني ولا كشف ايه؟ يا سيدنا. وانا كشفت 3 مرات، مره ابونا يوحنا نبيه وداني قبل ما يتنيح، ومرتين رحت لدكتور 2 دكاتره مختلفين عن طريق المجلس. المجلس ده العام في القاهره ولا مجلس فرعي؟ في العباسيه. اوكي. ومفيش اي حل معايا لحد دلوقتي، وانا دلوقتي بقى عندي 29 سنه وقاعده ولا طلت كده ولا طلت كده. طيب يا بنتي، هو بس شوفي، يعني انا مشكلتي في الموضوع ان مفيش دليل مادي يتقدم ضده. بمعنى
انت بتتهميه انه تصرف معاكي في علاقة الزوجية بصورة خاطئة. هو حاول مش يتصرف. حاول انما ما حصلش. كانوا بيحكوه قاعد قدامهم الانبا بولا، وهو اللي كان ماسك ملف الطلاق، انا مش عارف ماسكه لحد دلوقتي ولا لا، والراجل قاعد مش بيرد عليهم، بيقول لهم اصل انت لما اتجوزتي كنت صغيره، طب ليه يا بنتي تعملي في نفسك كده؟ اللي هو بجد مسخره. يقول لها اصل انت بتقولي الكلام ده مفيش دليل عليه. دليل ايه؟ يعني هي بتقول لك انا جبت ورق بيثبت ان هو بيخش المصحه من 3 سنين قبل الجواز، هتجيب لك ورق ايه تاني؟ انا مش فاهم. مصحه نفسيه جايبه شهود وورق، وهو مسك في جمله واحده قالتها يعني في وضع خاص غالبا مش هيبقى فيه دليل عليها، ولا اصل انت مش جايبه ادله. والله العظيم شيء مؤسف. لكن في النهايه انا شخصيا سعيد باللي بتعمله الكنيسه ده. ليه؟ الكنيسه بتنفذ اللي قاله يسوع. يسوع بيقول في انجيل متى 5:32 5 الاصحاح 5 او الفصل الخامس العدد 32: واما انا فاقول لكم ان من طلق امراته الا لعله الزنا يجعلها تزني، ومن يتزوج مطلقه فانه يزني. يسوع في الموعظة على الجبل اللي النصارى بيتغنوا بيها دايما بيقول ان اللي يطلق مراته بأي علة غير علة الزنا كده هو بيخليها تزني. طيب هو كده بيخليها تزني، طب بالنسبة للراجل ده كده مش زنا؟ يعني لو هو اتجوز عادي ليه مش زنا بالنسبة للراجل؟ انا مش فاهم. هي بس اللي تبقى زانية. طب واللي يتزوج مطلقة يبقى بيزني. طب افرض المطلقة دي مثلا اتطلقت بسبب زنا جوزها، مش هي اللي زنت، ليه تبقى زانية؟ السؤال بقى ليه انا بقى بقول ان انا سعيد بالكلام ده؟ عشان بس الناس تعرف ان مستحيل يكون الكلام ده هو كلام الله فعلا. مستحيل يكون في دين صحيح من عند الله سبحانه وتعالى يمنع الطلاق بين اتنين استحالة العشرة ما بينهم. انا ما بتكلمش عن ماري على فكرة اللي استحالة العشرة، لا ده اصلا ده ما فيش عشرة اصلا. انا بتكلم على اتنين في مشاكل ما بينهم، في زعيق، لكن مش لدرجة مطوة وسكينة وبتاع. لا لا لا، ده وصل الامر معاه لمحاولات قتل. ده ما فيش عشرة اساسا، ده المفروض يتسجن اصلا. وزي ما اتكلمنا عن ظلم المرأة، تعالوا برضو نسمع راجل مسيحي مراته سابت البيت من كام سنة يا ترى؟ هتتفاجئ، من 20 سنة. سابت البيت من 20 سنة. تعالوا نشوف. وصلت لغرضها انها تتجوزني، وبعدين خلفت مني ولدين، وبعد كده راحت قعدت مع اهلها. بس هذا الموضوع ببساطة. ده من كام سنة؟ من 20 سنة. لا هي سابت البيت من كام سنة؟ من 20 سنة. أنا دلوقتي طلعت على المعاش وعايش لوحدي، خايف يجيلي جلطة، يخلي يجيلي بليدنج ولا هيموراج نزيف ولا حاجة، واخد بالك حضرتك؟ عاوز تعيش في دير رعاية. مصر مليانة دور رعاية حلوة جدا جدا. الراجل بس أمله في الحياة إن هو ما يموتش لوحده، وطبعا هو في حكم الكنيسة متزوج، يعني ما ينفعش يتجوز تاني. بقاله 20 سنة في حكم الكنيسة متجوز، وهو اصلا مراته سابت البيت من 20 سنة. القساوسة مفيش في ايديهم شيء الا التمسك بهذا التقليد اللي بيقول مفيش طلاق، ولو الدنيا وحشة قوي يعني خلاص تنفصل وتنفرق عنه وتعيش كده بدون زواج ولا بتاع ولا وجع قلب. والكلام ليهم الاتنين، عيشوا كده مع نفسكم. نستمر بقى في الفكر. الاباء الرسل اللي هم اخذوا من المسيح واسسوا قالوا كده في بولس الرسول 1000 كورنثوس الاولى اصحاح 7 يقول كده هو يعني كان في موضوع ان الزوجه لو هي في بقى استحاله عشره وكلام من ده القصص اللي احنا بنسمعها دي، قال كده، قال اما الزوجه فلا تفارق رجلها، وان فرقته يعني لو حصل بقى مشاكل خلاص مش عايز تعيش معاه فلتلبس هكذا او لتتصالح مع رجلها. وده اللي بيسموه التفريق، يعني لما يكون خلاص بقى الكيس تقعد تحاول تصلح لكن ما فيش مشكله، لن يتم طلاق ولكن يتم خلاص اوكي، اللي هي الكلام ده. القضيه بقى الثانيه بقى ان عبر التاريخ كله، تاريخ الكنيسة كله كانت تحترم هذا، لأنه ده عقيدة، ده فكر مسيحي زي ما انتوا. الله، بس ده بيضربني، يعني بيشرب مخدرات ومبهدلنا كلنا. احملي صليبك، استحملي صليبك. هما اللفظة دي اللي هو احملي صليبك اللي هو ايه؟ انت اللي عملت في نفسك كده. يعني المسيحيين مش لاقيين حل داخل كتابهم ولا الكنيسة للمشكلة دي، لكن بيعملوا حاجة فيها تلاعب شوية، وهي تغيير الملة أو الطائفة بتاعتهم. يعني بيدخلوا طائفة مسيحية تانية، طبعا ده اللي معاه فلوس يعمل كده، فيتم التطليق لما غير الطائفة، طبعا عشان هما بيكفروا بعض. ما هو أصل هو واحد غير طائفته بقى بروتستانت، فهو كده كافر، فمش هينفع بقى على ذمته، فعشان كده بتطلق منه. والموضوع ده حتى الموضوع ده تحول ليه سبوبة، شخلل عشان تتطلق. حصلت مشاكل مع الدولة وقالوا احنا لا يمكن ان احنا نقبل ان حد يلزمنا بأي تعليم مخالفة للدين. فلقيت الطريق اللي ممكن اوصل له او بتاع عشان احل مشكلتي ان انا اروح اغير ملة.
عشان تطبق عليها ساعتها، لان في ماده في القانون بتقول ان في حاله تغيير المله تطبق الشريعه الاسلاميه على الزوجين، الزوج يطلق بالاراده المنفرده والزوجه ترفع قضيه خلع لإعادة الرجعه. جيت افكر في موضوع تغيير المله ده، لقيت ان الكنائس بقت تتشرع. يعني انا عشان اغير مله يا اما اقعد في الكنيسه سنتين لغايه ما يعتمدوا ان انا بقيت منهم ويقدروا يدوني شهاده بان انا غيرت مله، يا اما ادفع 30 40 الف جنيه عشان اخلص دلوقتي حالا. سبوبه وفتحت للكنائس باسم الصليب. والله لو عايز تغيير مله عشان تطلق شخلل. ونسمع كمان فيديو تاني لشخص مراته عملت علاقه قبل الزواج وسامحها لما اكتشف ده، وبعدها بشهرين لها عايزه تستضيف صديقها في البيت ويعيشوا مع بعض. دخلت عليها وما كانتش بكر. ايوه الكلام ده من امتى؟ انا من 5 سنين. بعد كده انا سمحت وخلصت الحكايه وتمام. طيب خلاص. بعد كده جالها في البيت عندي. انا ساكن لوحدي في البيت. انت سامحتها وعشتوا مع بعض شويه؟ عشتوا تمام، انا واخد شهرين معاها وتمام، مفيش اي حاجه تمام. ليه ما كملتوش؟ بعد كده ايه؟ ليه ما كملتوش مع بعض؟ جالها في البيت عندي عايز يزني معاها نفس الحكايه نفس اللي حصل، عايز يزني معاها تاني. وانت اتاكدت من ده؟ اتاكدت. فالراجل من 5 سنين معلق والكنايس مش بتخلص له اي حاجه. بالله عليكم هل ده كلام؟ هل يعقل ان الاله في المسيحيه يقول لا طلاق الا لعله الزنا، ويقول لك عايز تجيب صاحبها في البيت؟ ايه المسخره دي؟ ويا ترى عيال العلمانيين هيعملوا مسلسل لجورج امل حربي ولا فاتن امل عبد المسيح؟ هنا ستقف الحملات عاجزه. يا راجل حتى القساوسه بيقولوا لو الراجل اتجوز بنت وما كانتش بنت لكن ما عرفش، خلاص مش مشكله عديها، انت هتوجع قلبك ليه؟ وماذا عن عمليه ترقيع غشاء البقره ولا يتم اكتشافها؟ خلاص يا عم، انت زعلان ليه؟ ربنا ستر عليها والامور عدت وزوجها نشكر ربنا ما عرفش. انت هتقلب ليه في الحاجه بتاعتها؟ انما لو هو عرف ده هيسبب الاسباب من حقه ياخد ايه؟ تصريح الزواج للغش، لان لازم يكون غشاء البقره زي ما هو سليم الحواف من كل النواحي. لو عرف ياخد تصريح. انت زعلان ليه؟ الامور عدت وجوزها ما عرفش والدنيا حلوه بالكوسه كده. وابو حمالات وغيره يتركوا كل المصايب دي ويجي يقول لك ليه الاطفال يروحوا لابوهم بعد زواج الام في الاسلام؟ ولا حد بيفكر مثلا في حقوق المراه المسيحيه اللي بقالهم عشرات السنوات بيتكلموا في نفس الموضوع الى يومنا هذا، والامر بيتفاقم وبيزيد مشاكل وبيزيد تعقيد. ليه؟ اصل الغرب اللي بيحرك عيال العلمانيين، فما ينفعش يتكلموا عن دين الغرب. عيال العلمانيين حاطين في بقهم ومحدش فيهم هيتكلم لانهم عارفين انهم كده بيضربوا في دين الغرب. لو دي كانت امرأة مسلمة والله كانت الدنيا هتقوم وما تقعدش ويقعدوا يقولوا لك ابن تيمية والبخاري والسنة و لكن عشان مسيحية محدش هيقول اي حاجة فيهم. محدش هيطلع يقول اصل الكنيسه متمسكه بالطلاق بدون داعي. مفيش انسان عاقل سوي يقول ان ست زي دي تفضل على ذمه الراجل اللي نفخها ضرب، يعني انا اسف في اللفظ، بكل قوه على راسها بشومه وسكاكين وعمال يغز في جسمها. ايه ده؟ فين حقوق المراه؟ فين حقوق الانسان؟ فين عيال العلمانيين من اللي بيحصل في ماري مجدي ده؟ وانا رسالتي ليها ان في الاسلام الله سبحانه وتعالى اباح الطلاق، مش عشان اللي زيك يا ماري، لا، لكن عشان لو مفيش تفاهم ما بينهم فيحصل طلاق. لكن انت وضعك في الاسلام ده امر جوزك ده للحاكم، يشوف بقى يتحبس او يجلد في الشارع او يشوف ايه هو حكمه اللي ممكن يرضعه عن اللي بيعمله ده. طلاقك في الاسلام مفروغ منه، لان الاسلام هو دين الرحمه والعدل والحق. عشان كده نسبه كبيره من النساء بيتركوا المسيحيه ويدخلوا الاسلام، لانه دين احترم المراه واحترم حقوقها وراعى مشاعرها واحاسيسها. دين فعلا، مش دين كل شويه بتحديثات بتعملها الكنيسة للناس. فالقاضي بيبقى في حيرة، مش عارف يحكم بإيه. فقلنا له لما تجيلك حالة بالشكل ده هو بعيد عنها أو هي بعيدة عنه 3 سنين متصلة وما عندهمش أولاد، طلاق المدني. ولو كان عندهم أولاد 5 سنين متصلة، 5 سنين متصلة. يعني لو جه في السنة الرابعة وتقابلوا ويا بعض أو جت صورة بس ويا بعض ينتهي، نعد من الأول. خلاص. كلام البابا توادروس وهو بيتكلم عن الطلاق تحديث جديد، اللي ما شافتش جوزها من 5 سنين تتطلق منه. طب ولو شافته صدفة قبل الجلسة اللي هي بعد 5 سنين ب3-4 أيام، لا والله تعيد السنين دي مادام شافته بس كده صدفة في الشارع. قبضيت الكنيسة عاملاه لو ما شافوش بعض 5 سنين، لكن إلا يوم لو شافته قبلها بيوم لا ما تتطلقش خالص، تعيد من الأول 5 سنين تاني. يعني حتى التحديث اللي عاملينه تحديث ظالم، بيظلم المرأة بكل ما تعنيه الكلمة. وخلي بالكوا ده الطلاق بس، لا ده لسه في بقى أمر الزواج التاني
الامر ده بقى بيعود للكنيسه. يعني لما يحصل تطليق بعد 5-6 سنين هترجع للكنيسه وتلف لفتك، والله اعلم هيوافقوا ولا لا. في الاسلام ده مش موجود. هي عايزه تتطلق تتطلق، انما في المسيحيه تضرب، تتهان، تتقتل عادي. يعني انا مش عارف والله ازاي الوضع ده مستمر لحد الان. انا صراحه مستغرب. انا خلصت تعليقي وسامحوني على الاطاله. لا تنسوني واهلي من الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.